Bonsoir، أهلا وسهلا فيكم بقناة ميس لولو. من يومين وداليا أحمد وجوانا كركي ترند على ال social media، لأنه جوانا كركي مثل ما بتعرفوا بيبقى عاملة character بتمثل المرأة الجنوبية، وقالت انه نحن عنا بالجنوب شقر وزرق وعين خضر. ليش؟ لانه الطليان فاتوا فينا والانجليز فاتوا فينا والفرنساوية فاتوا فينا. okay، شوي شوي هاجموهن وطلعوا لكم ينبحوا، طلعوا قطة كلاب ينبحوا مثل عبد الله هبيلي، علي مرتضى، وكم شلعوط طلعوا على التيك توك بدهم ينشهروا، بدهم يلموا لايكات وتعليقات. okay، لحد هون هذا اللي صار. هلا اجت هون داليا عم تحكي، عم بتقول على اللي صاروا يسبوها، يقولوا لها انت سودا وانت رجعي على بلدك وحكي بزيق لإلها ولهيديك. قبل ما أعلق على داليا وعلى جوانا، لنعلق على موضوع كتير مهم. نحنا بلبنان ولا بسوريا ولا بفلسطين ولا بالأردن ولا العراق، ما في حدا. هلأ نيجي نحكي على لبنان بشكل خاص، ما في لبناني لبناني بناني 100%، ما في بناني بناني 100%، ما في شي اسمه بناني 100%. نحنا منا عرق واحد، نحنا مجموعة أعراق مختلفة. هلأ يمكن هي لأنها عم تأدي character كوميدي وبرنامج كوميدي، أكيد عندها كان أسلوب vulgar شوي، بس نحنا بدنا نحكي بطريقة مهذبة، إنه نحنا عنا متخالطين، شعوب متخالطة. نحنا بلبنان يعني عنا من زمان، عنا اليمنيين خالطونا، غير اللي كانوا ساكنين هن الفينيقيين، اجى نزوح من العرب، من اليمن، من الصحراء المدري وين، من شبه الجزيرة العربية مدري من وين، بدو فاتوا على لبنان، اجوا طليان. في واحد حمار عم بقول هديك اليوم كان عامل فيديو عم بقول مش على علمي الطليان حكمونا. لا، هني مش قصة حكمونا، بس مين هن اللي بنوا قلعة بعلبك؟ مين؟ الرومان يا جحش يا بهيم. فطليان كان إلهم حضور قوي بلبنان، كانوا يجوا، وحتى في عائلات أصلا إيطالية موجودة بلبنان، مثل عائلة مونتو، عائلة كاريكو، عائلة كابرياكو، أخيا خشامة. وفي عنا اليونانيين كمان كانوا موجودين بكثرة بلبنان، وحتى في ناس مسيحيين لبنانيين أصولهم من اليونان و they claim the passport. وفي عنا الأرمن، وعنا اللي اجوا نزحوا من القوقاز وقت كان في حروب، وغير السوريين اللي كانوا كمان مخالطينهم الأفغان والفرس والعراقيين، واللي اجوا من المغرب ومن الجزائر ومن مصر. شو بكن؟ ليش حاش هيك ونسيتوا الأتراك اللي احتلونا؟ كم سنة احتلونا الأتراك؟ ما هينا منشبهن. وكان في لبناني حامل باسبور التركي اللي بيرجع أصله، والأكراد اللي موجودين بلبنان. يعني قدكن غشمة ومهابيل، بس بدكن تدققوا على شغلات وبدكن تطلعوا وبدكن نبحوا. وبعدين انتو عبد الله هابيلي وانت كم جحش بهيم طلعوا على التيك توك وعلي مرتضى، انتو مين قالكن انكم بتمثلوا لبنان وبتمثلوا جنوب؟ انتو قرطة جلاجي، قرطة نور، انتو جماعة مجانين، انتو زبالة، انتو والعالم اللي بتتابعكن. تفه عليكم ما اقرفكن، خر عليكن وعلى اللي حطكن، مش حق عليكن، حق على اللي شهركن، وعلى الجديد هي اول اللي شهرتكن، وال LBC والقرطة كلها. انتو زبالة، بدكن دعوسة. عبد الله هبيل، انتو انا ما بعرف كيف هالعالم عم بتتابعوا، كيف بتتابعوا هيك اشكال. شوفوا لي على هالجحش هيدا، انه لما تقرروا تنتقدوا ويربونا، طبعا هيدا يربونا على الاخلاق. ودي وشر مطلق مقصلة يعني. فأنا بدي أقول لك، بيقول المثل قال يا شلكي ويا شلكية مين هيدا؟ شو هالزبالة؟ شو هالقرف؟ مش بس وينه هداك التاني الأخرة التاني؟ جديد بعتولي لما يكون في عندك الحلقة لأنك قرعة. يعني هي مبندقة من مصرية لسودانية لأفغانية، يعني ماكلة الخرطوم كله. يعني الخرطوم قد ما خرطموا فيها جلجي. يعني أنا عملتوا حالكم بدكم تردوا، كنتوا هيك بيكتب اللي بده يرد بطريقة محترمة، الله لا يوفقكم إن شاء الله بتسودوا الوجه، بيكتبوا شي. مقال محترم، report محترم، بيبعتوه لقناة الجديد، بيقولوا نحن حساسين شوي، تحسحس جسمنا وقت قالت جوانا كركي هالحكي. انضبوا انضبوا، الله يبعث لكم فالج بكسوس امياتكم منيح هيك، روحوا انضبوا، اضربوا هيك خلفي.